Action. Salam alaikum ومرحبا بكم معايا في une nouvelle vidéo sur ma chaîne Little World of Hiba. Alors اليوم جيت لكم une nouvelle vidéo وغادي ندوي على logement en France pour les étudiants étrangers. حيت تقريبا هذا هو المشكل اللي كيفكروا فيه بزاف ديال لي étudiants فاش كيكونوا كيديروا لا procédure Campus France انه فين غيسكنوا فاش غادي يجيو لفرنسا. الوغ اليوم غندوي لكم على لو كروس حيتاش هي الطريقه الوحيده ورخيصه وسهله باش انكم تلقاو لوجمون من المغرب ولا من البلاد اللي نتوما فيها في فرنسا، اللي غتكونوا جايين عارفين راسكم فين غادي تدخلوا نيشان، فين غتسكنوا. شنو هو الكروس؟ الكروس هو واحد لو بيرو اللي مسؤول على لي ريزيدونس يونيفرسيتير بور لي ستوديون. الوغ كيفاش ندفعوا لهاد لو كروس هذا؟ اول حاجه غديروا هي غتمشيو لهاد لو سيت هذا، غنخليه لكم هنايا وفي لا بار دانفو، غادي تكريو فيه كونط، تدخلوا لي زانفورماسيون بيرسونيل. المهم هو لا كرياسيون ديال الكونط كطرا ايميديات، يكونوا عندكم بزاف ديال لي زيكون. غنخلي لكم ان سكرين هنايا اللي فيه غتلقاو دوموند دي اس او. شنو هو هذا لو دي اس او؟ هو دوسي سوسيال ستوديون اللي نتوما بحال قلتو دوسي ديالكم غيكون عندهم في لو بيرو ديالهم هنايا في فرنسا، باش هو اللي غيبقى تابعكم الا جاتكم اون اكسبتاسيون. يعني هو اللي فيه النيميرو ديالكم و لي زانفورماسيون ديالكم، يعني كيرجعوا ليه في كل مره كيبغيو يتواصلوا معاه. الوغ هذا لو دوسي هذا ملي غادي تعمروا هذاك الشيء بحال غتبقاو متبعين هذاك الشيء اللي غيطلبوا منكم. ابري غيصيفطوا لكم في لا بواط ميل ديالكم واحد لي بيس جوانت اللي غادي تامبريميوهم وتعمروهم وتصيفطوهم ليهم باغ فوا بوستال. اون فوا غيوصلهم غادي يصيفطوا لكم ميل كوم كوا توصلوا بهذاك لو دوسي هذا، وغيولي عندكم الحق باش تمشيو وتختاروا لي فو اللي بغيتو. عندكم الحق في 4 فو. غتقولوا لي زعما عندنا 4 فو، يعني 4 فيل اشوازير، حيتاش في كل فيل كاينين لي ريزيدونس يونيفرسيتير وتابعين للكروس. مي حنا غتقولي لي كنختاروا 7 شوا. يعني كيفاش غنختاروا لي فيل؟ غنقول لكم انه vous inquiétez pas، لو كروس اوتوماتيكمون كيدير لو ترانسفير ديال الدوسي ديالكم لهذاك لو كروس ديال هذيك لا فيل، حيت ديجا بحال قلتو لو غران بيرو ديال الكروس هو اللي كتصيفطوا ليه هذاك لو دي اس او ديال لهذيك البيرو دو كروس ديال لا فيل اللي نتوما اختاريتو. دونك هادشي كيتحل من بعد ملي كتكون عندكم ديجا اون اكسبتاسيون، عارفين راسكم في اين فيل غتمشيو، وحتى الكروس عطاكم واحد لو ستوديو ولا واحد لا شومبر اللي نتوما على حساب لو شوا اللي درتو. الوغ دابا بغيت نهضر على كيفاش تقدروا فاسيلمون تلقاو هذاك الاستوديو ولا هذيك لا شومبر. اللي بغيت نقول لكم هو ضروري ما غادي تلقاو اون شومبر ولا ان ستوديو ديسپونيبل في لو سيت، غير هما كيمشيو على حساب لوردر ديال لي دوموند. يعني الا كانت الدوموند ديالك قريبه فهي اللي غادي هي الاولى غادي يصيفطوا لك ميل كوم كوا راه اكسبتاو هذيك لا دوموند بور هذاك لو ستوديو. غير هو مثلا هذيك لا بيرسون elle n'a pas accepté ولا elle n'a pas réservé هذيك لا شومبر ولا هذاك الستوديو، دونك غتعاود ترجع هذيك لا شومبر ديسپونيبل. هكا كيخدموا هما، ملي غيعاودوا يرجعوها في لو سيت عاوتاني غطلع انها ديسپونيبل وغدير هذيك لا دوموند. الوغ لي دو ريبونس اللي غادي يجيوكم نتومايا هو سوا ريفو سوا اكسبتاسيون ديال ديك لا دوموند. جاكم ريفو غتعاودوا عاوتاني لا دوموند، جاتكم اكسبتاسيون مزيان غادي ديروا غادي يطلبوا منكم انكم تريزيرفيو وغتخلصوا واحد لا كوسيون اللي كترجع لكم في الاخر ملي كتخرجوا من لا شومبر ولا ستوديو من اللوجمون ديالكم. هذيك الريزيرفاسيون خصكم تخلصوها اون لين باش كوم صافي، يعني هذاك الستوديو ولا هذاك لا شومبر ضمنتوها سي بور فو، وملي غتجيو هنايا غادي تاخذوا لي كلي ديالكم ديريكتومون وغادي تمشيو لا شومبر اللوجمون ديالكم. اللي بغيت نقول هو انه ملي ما كتلقاوش شي حاجه ديسپونيبل دخلتوا لو سيت وهذوك لي فيل اللي نتوما اختاريتو ما لقيتوش حتى شي كروس ديسپونيبل، هنا شنو غادي لحد بالليل يعني مينوي تلاحوا دي لوجمون في السيت. يعني نتوما خصكم تبقاو حالين هذاك لو سيت وكتاكtualiزيو اشاك فوا باش تشوفوا واش كاينين دي لوجمون جداد وكديروا لا فيل اللي بغيتو ايتو. دونك خاصكم تبقاو تقلبوا هكا باش كنقول لكم هي راه واحد
واحد الطريقه اللي هي سورمون غادي تاخذوا بها شومبر ولا استوديو، مي خاصكم تقلبوا. ضروري غتكرفسوا واحد شويه، يعني ماشي دغيا كتاخذوا كروس دغيا زعما صيفط اون دوموند وكانت زعما كانت لا بروميير دوموند ديالو دونك تخاد، وكاين واحد اخر اللي ما صيفطش بكري دونك خصو يبقى يعاود يصيفط. داكشي علاش درت لكم هاد لا فيديو دابا باش تبداو اون فوا ديروا لا سوميسيون ديال الدوسي ديالكم في كامبوس فرانس، تبداو هاد لا بروسيدور كروس اون باراليل كوم سا كتلعبوا على لي دو كوتي كيف كنقول. ديرنيي بوين اللي بغيت نقول لكم هو ما تخافوش من هذيك لا ريزيرفاسيون اللي يقولوا لكم خلصوا اون لين، خلصوا اون لين حيتاش ما كاين اوكان سوسي تخافوا منه. راه لو سيت سيكوريزي. بغيت نقول لكم حاجه اخرى، هو قبل ما تجيو خاصكم تصيفطوا لهم ميل كوم كوا راه عندكم لو فول لو جور تيل و تيل، غادي يقولوا لكم غادي تاخذ رونديفو بور لا بريز دي كلي. هذاك الشيء علاش خاصكم تقولوا لهم لو جور ديال لو فول ديال هما غادي يشوفوا لي كرينو اللي عندهم ديسپونيبل باش غادي يعطيوك. مثلا انت غتجي لو 15 اوت، المهم انا كنقول غير هكاك، و هما عطاوك لو 16 ولا لو 17 غادي تبقى لك ليله يعني ما غتعرفش فين. هذاك الشيء علاش من الاحسن حتى تاخذ الرونديفو وعليها باش انت دير لو فول ديالك حسب لو كرينو ديالهم. هادشي الا ما كانش عندك كاع الثمن تبقى يعني خاصك غير خاصك بغيتي تمشي نيشان دونك حتى تاخذ هذاك لو رونديفو. امتى غتاخذ ديال لا بريز ديك الرونديفو فيه 20 مينوت تقريبا، هو فين كتعطيهم لي بيس مونكونط اللي بقاو بحال ديك لاكسبتاسيون ديال لونيفرسيتي، اتيستاسيون داكسبتاسيون كوم كوا راك تقبلتي في هذيك لونيفرسيتي ديال هذيك لا فيل، و لاك دو نيسونس و لي زوريجينو باسبور وداكشي كيديروا لي فوتوكوبي بون كيتاكدوا من هذاك الشيء اللي انت صيفطتي ليهم. تصاور بيان سور خاصكم تصوروا في المغرب حيت هنايا تصاور شويه غاليين، جيبوا معكم تصاور. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، نتمنى تكون فاتكم حيت ديجا هذا هو لوبجيكتيف و لو بوت ديال هاد لاشين هادي. على بروشين فيديو، بسلامه.